مساء الخير متابعيني الكرام، يا رب تكونوا بأحسن حال وأتم الصحة. كل سنة وانتم طيبين، يا رب ربنا يسعدكم ويسعد قلوبكم، ورمضان كريم عليكم وعلى كل حبايبكم يا رب، وعلى الأمة الإسلامية. وزي ما عودتكم كل سنة إن احنا بنعمل مع بعض الفول المدمس على أصوله من تكات وصفات دندونة. يلا بينا نشوف المكونات. وكل اللي أنا محتاجاه ده حوالي كوباية فول نقعاه من بالليل للصبح، وغيرت عليه المية حوالي 4 مرات. وعندي هنا كوباية عدس، وعندي هنا طماطمية قشرتها، وعندي هنا معلقة كركم. هحط كل المكونات دي في قلب الدماسة بتاعتي ونشوف مع بعض. بص يا حبايبي اهو، حطيت كل المكونات اهي، الفول والعدس والكركم والطماطمية بتاعتي. ونخلي بقى العين بتاعتنا شمعة. وعندي طبعا هنا مية مغلية اهو هحطها. خلاص حطينا المية، يا دوبك هقلبه بس تقليبة كده اهو. خلاص واروح مغطية عليه وسايباه لغاية لما يستوي. وزي ما انا ما قلت لكم، اهم حاجة ان احنا نخليه العين بتاعتنا شمعة، عاملة زي الشمعة كده بالظبط، ما تعلوش عليه ولا حاجة. ولو حسيتوا ان هو مثلا عاملين كمية كبيرة والغطا هيفور منكم ولا حاجة عشان ما يبهدلش البوتاجاز، ممكن ان احنا نوارب الدماسة بتاعتنا كده، مفيش فيها اي مشكلة اهو. وانا اهو غطيتها عادي، وطالما انا موطيه العين يبقى معنى ذلك ان شاء الله مش هتفور ولا تبهدل لي البوتاجاز. نشوف بقى ايه لغايه لما يستوي وارجع لكم تاني. بصوا يا حبايبي، بالظبط زي ما قلت لكم، عدى ساعتين بالكمال، والكمال ممكن يقعدوا 3 ساعات وممكن 4 ساعات على حسب الكميه اللي انتوا حاطينها اهو. بصوا الفول بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. بصوا استوى معايا اهو، بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. بصوا بقى زبدة، بصوا يعني بضغط عليه كده اهو مش مستحمل. بصوا هبتدي بقى اطفي عليه، وبكده الفول خلص معايا. خلصنا الفول، تعالوا بقى بنعمل مع بعض الدقة اللي هي بتاعة الفول. عندي هنا ربع كوباية ليمون، وعندي هنا كوباية مية، وعندي هنا نقول مثلا ايه نص راس توم اهو، هحطها هنا كده اهو في المية. وبعدين عندي معلقة ملح، معلقة كمون، معلقة كاري، معلقة شطة، معلقة فلفل اسمر، معلقة كزبرة. هنضيف برضو الحاجات دي كلها كده اهو. وبعدين هضيف الليمون، وهنحط شوية خل، وهنضيف 4 معالق زيت حار. اوكي، هنقلب بقى الخلطة الجميلة دي كلها مع بعض كده، ونسيبها لمدة ساعتين، وبعد كده نستخدمها. ادي دقة الفول اهي عملناها. بصوا يا حبايبي خلاص كده، هنبتدي بقى ايه، هعمل لكم بقى احلى طبق فول ممكن تاكلوه على السحور اهو. بصوا الفوله، بصوا بسم الله ما شاء الله. بصوا كمان لونها حلو قوي اهو. ولو احنا جينا هرسناها هتتهرس معانا بكل سهوله اهو. بصوا بدون بقى هراسه ولا اي حاجه اهي. هنهرس الفول، وبعدين هنضيف عليه معلقه طحينه اهو،
وبعدين هنبتدي نقلب الكلام الجميل ده كله مع بعضه اهو. بصوا بقى الفول وجماله بدون اي افتكاسات ولا اي حاجه. انا بعتمد الطريقه دي من زمان جدا جدا، وبسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله اهو. بصوا الفول، يا سلام بقى لما تقدميه لافراد اسرتك ما شاء الله اهو، بدل ما تشتريه من بره، انت ضامنه معمول ازاي وما شاء الله ما بياخدش وقت خالص، غير زي ما انا ما قلت لك كده بياخد ساعتين. ممكن لو عامله كميه مثلا يقعد 3 ساعات او حاجه اهو. انا عندي يعني ما شاء الله بيقعد ساعتين بالكمال والتمام. وعملنا كوبايه بسم الله ما شاء الله، يعني كميه حلوه قوي اهو. بصوا خلاص الفول سخن معايا، بروح طافيه عليه، وبعدين ببتدي بقى اجيب الخلطه اللي احنا عملناها اهو، او الدقه اللي هي بتاعه الفول، وباخد منها معلقه كده اهو او معلقتين، وبقلب الكلام الجميل ده، وبألف هنا وشفا عليكم اهو. بصوا ده شكله، وندوق بقى ونقول. وادي كانت وصفتنا النهارده اهو، وهندوق ونقول بسم الله اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. حلو جدا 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 اهو. عملناه بالدقه، وادي الدقه عملناها، اعملوها بنفس طريقتي حلوه جدا، بس سيبوها ساعتين تتخمر اهي، واحفظوها عندكم اهي. بتبقى بصوا عملت لي كوبايه، عملت لي كوبايه قد ايه. ممكن ان انتوا تحطوها في ازازه، وممكن تحطوها في علبه زي ما انا حطاها كده. وادي الفول بصوا بسم الله ما شاء الله كهرمان. بصوا بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله، حاجه كده بصوا ما شاء الله تبارك الرحمن اهو. هعبيه طبعا في قلب علبه، وهحطه في التلاجة. هاخد على قد ما انا مع يعني استعمالي، والباقي يتشال اهو. ودي كانت وصفتي النهارده، يا رب تكون عجبتكم. ما تنسونيش بالدعوه الحلوه واللايك والشير، ولو انت اول مره بتشوفيني يا ريت تدعميني باشتراكك في قناتي وفي صفحتي المتواضعه. عملت معاكم الفول المنمس بكل تكات وصفات دندونه. مستنيه كومنتاتكم الحلوه وتجربوه وتقولوا لي رايكم فيه ايه. وكل سنه وانتم طيبين، رمضان كريم عليكم وعلينا وعلى الامه الاسلاميه. بحبكم في الله، وانتظروني في فيديو جديد تكات وصفات دندونه. باي باي. اعملوا بنفس الطريقه.